السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو صحه مزيان؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وصحه جيده. شكرا البنات كيدعمونا وكيتابوناو عندنا لهلي خطيكم علينا. اليوم جيناكم بواحد التويب ديال البروكار، كيصلح قفطان وكيصلح جليلبه، يعني اللي بغيتو ديرو لكم الاختيار. هذا بروكار ديال القمخه، شي حويجه زوينه، كيجي التويب ديالو نازل ويصلح لاله العروسه ويصلح الحاجه وكلشي لبس مع اتوب حرير دبي. فيه هاد الزويقه هذه كلها كتجي مرشوشه ديال التاج، كتجي كلها مرشوشه وكتجي مزيونه من البوس. كيجي كيف ما قلت لكم في السابق قفطان او كيجي جليلبه، كيجي هاد الزواقه هذه كلها مرشوشه فيه. كيجي التويب ديالو نازل كيصلح دو مي سيزون، والثمن اللي هو جد مناسب 150 درهم تفصيله. طبعا التفصيله فيها 2 متر ونص على 1 متر و60 في العرض. كيجي هذه الزواقه ديال التاج كله، كيجي كله التويب ديالو هكا مرشوش. هذا مطروز بالسقل الحر، شي حويجه زوينه في هذا الرشيمه بحال هكا جاي مزيون. والثمن كيف ما قلت لكم 150 درهم تفصيله. الثوب ديالو كمخه، شي حويجه زوينه، الثوب ديالو ممتاز. كيف ما عدتكم اتوب حرير دبي دائما كتجيب لكم البضاعه الممتازه، كيصلح للعروسه ويصلح للحاجه وكل شيء لبس مع اتوب حرير دبي. مرحبا بكم البنات اللي في داخل فاس، مرحبا بيا في المحل ديالنا، واللي خارج فاس طبعا كنرسلوا جميع المدن. اي مدينه كنتي ما عليك غير تسكريني وتصيفط ليا في الواتساب ونتواصل معك ان شاء الله. دائما نمرك التليفون هي والانستغرام كنخليها لكم في صندوق الوصف. مرحبا بكم. المحل جاي في مدينه فاس، بالضبط في واد فاس قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم كافي لا فونتين اون فاس ليها اتواب حرير دبي. وكاين كذلك هذا التركواز، في الاول وريتكم بلو ستيل، وهذا التركواز ديالو زويقه كتجي فيها هكا الزواقه ديال التاج كله الثوب مرشوش فيه، وزواقه واحده اخرى بحال هكا التاج حتى هو. كيجي التويب ديالو نازل حويجه كاليتي سيني، شي حويجه التويب ديالو نازل كمخه. هذا بروكار كمخه، كيجي التويب ديالو نازل تبارك الله، التويب ديالو مزيون خفيف، كيصلح دومي سيزون جلابه قفطان، يعني اللي بغيتو لكم الاختيار. شوفوا تبارك الله الظهر ديالو كي منسوج وزوين. الثمن اللي هو جد مناسب البنات 150 درهم تفصيله. اي لون عجبكم ما عليكم غير تسكرينيوه وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. طبعا كنرسلوا لجميع المدن. هاد الزويقه كلها كتجي فيها مرشوشه، هذه الزواقه ديال التاج كمخه. هذا بروكار ديال الكمخه، شي حويجه زوينه وكيجي توبو نازل، كيصلح قفطان كيصلح جليلبه، يعني اللي بغيتو لكم الاختيار. والثمن كيف ما قلت لكم البنات جد مناسب 150 درهم تفصيله. كيجي الزواقه كله مرشوش فيه. وكاين كذلك هاد اللوين هذا الكارتي، فيه الفضي والدوغي، ارجونتي والدوغي، كيجي مزيون اللوين ديالو حتى هو. وتخدميه اللون ديك الساعات باش ما بغيتي، تخدمي بالسفيفه اولا كتخدمي بالبرشمان اولا لا، يعني لكم الاختيار. كيجي التويب ديالو كيف ما قلت لكم نازل، وكيجي بحال هكا مطروز، كيجي التويب ديالو مزيون. شوفوا تبارك الله غير الظهر ديالو كي منسوج مزيون. والثمن كيف ما قلت لكم البنات ثمن جد مناسب 150 درهم تفصيله. الا عجبكم البنات الشروين ما عليكم غير تسكرينو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم. شوفوا تبارك الله على طريزه فيه. والتويب هذا بروكر لكم خاشي حويجه زوينه. واللي في داخل فاس مرحبا به في المحل ديالنا، واللي خارج فاس طبعا كنرسلوا جميع المدن. ما عليكم غير تسكرينو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. كيف ما قلت لكم الثمن اللي هو جد مناسب 150 درهم تفصيله، 2 متر ونص على 1 متر و60 في العرض. كيجي التوب ديالو نازل وخفيف، كيصلح دومي سيزون. بالنسبه للارضيه ديالهم كلهم بحال هكا بلونكاسي، دابا غنشارك معكم كلهم في البلونكاسي. مرحبا بكم البنات، طبعا كنرسلوا جميع المدن. هذا البنات اللي شاركت معكم راه كارتي بالارجونتي، وهذا ديالو الدوغي بالارجونتي، شراه في السقلي باين الفرق. هذا راه كارتي وهذا راه دوغي. هذا اللوين الثاني، هذا لوين واحد اخر حتى هو بالدوغي بالارجونتي. واي يعجبكم البنات ما عليكم غير تسكرينيوه وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم. طبعا كنرسلوا جميع المدن. نمره التليفون دائما كنخليها لكم في صندوق الوصف. وإلا عجبكم شي تويب طبعا كنرسلوا جميع المدن. اي مدينه كنتو ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم. الناس ما تبخلوش علينا بالبارطاج وبلا جيم وبشي كومونتير مزيون بحالكم لهلا خطيكم. حنا دائما معكم مع الجديد. بالنسبه هذا كيف ما قلت لكم بروكار كمخا، شي حويجه التويب ديالو كيجي نازل وكيصلح دومي سيزون. مرحبا بكم البنات. شوفوا تبارك الله التويج هذا كيجي كيحمق، كيجي كله مرشوش بحال هكا، كيجي مزيون.
مرحبا بكم البنات. طبعا كيف ما كنقول لكم دائما كنرسلوا جميع المدن، ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم. هذا البروكارد لكم خاص كيف ما قلت لكم في السابق كيجي التويب ديالو نازل وخفيف، كيصلح دومي سيزون في البرد وفي الصيف. كيصلح قفيطه تلبسيه بوحديتو اولا تلبسيه تحت الجلابه اولا ديريه بوحديتو هو جلابه، كيجي مزيون. كاين اللي تيعشقوا هكا البلون كاسي، هادو كيجيو فني ملبوسين، كيبغيوهم الحاجات كيبغيوهم هكا العريسات. ومرحبا بكم. وكاينه كذلك هاد الزوقه هذه فيها فقط جاو فيها جوج د اللوينات، هاد القرونه هذا، ونشارك معكم حتى اللون الثاني ان شاء الله. بالنسبه لهاد الزواقه هذه كتجي هكا هابطه بحال الصاري، بغيتي تنبتيها داك الساعات ملي تخيط تزيدي تنبتيها في شي حجيرات هنايا زيدي تنبتيها، بغيتي تخليها هكا سامبل راه جايه مشكوره. كتجي هذه في الهبيطه من الفوق حتى لتحت، وكتجي حتى في الكميمه الدايره، كتجي فنه يعني تويب موديل جديد وشي حويجه زوينه اخر موديل. وكيجي نازل التويب ديالو كيف ما قلت لكم في السابق، راه التويب هذا راه ديالو ديال الكمخه، كتجي الزواقه ديالو هابطه من الفوق حتى لتحت. والثمن كيف ما قلت لكم جد مناسب، 150 درهم تفصيله. وإلا عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكرينو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. كيف ما قلت لكم هاد راهم كيصلحوا قفيطنات، كيصلحوا هكا جليلبات حطاريين، كيصلحوا كيجيو فنين. والتوب ديالهم نازل، ماشي من داك النوع اللي التوب ديالو كيجي واقف، التوب ديالو حرير نازل. هذا بروكار كمخاو ديال البروكار، حويجه زوينه وزويقه كتجي هكا هابطه من الفوق حتى لتحت. وإلا عجبكم شي لوين ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. طبعا الثمن كيف ما قلت لكم جد مناسب، 150 درهم التفصيله، فيها 2 متر ونص على متر و60 في العرض. مرحبا بكم البنات. طبعا كنرسلوا جميع المدن. وهذا اللوين ديالو الثاني، هذا الغوز ديالو في السابق وريتكم القرونه، وهذا الغوز ديالو. وايضا عجبكم البنات ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم. تبارك الله الزويقه ديالو كيجي كتحمق، خاصكم تشوفوها في الصراحه الله على الواقع، كتجي فنه، كتجي قفيطان، كتجي جليلبه، يعني لكم الاختيار. كيصلحوا العريسات، كيصلحوا هكا الحاجات، وكلشي لبس مع ثوب حرير دبي. وكيف ما قلت لكم في السابق طبعا جد الثمن جد مناسب، 150 درهم تفصيله. كيجي التويب ديالو خفيف تبارك الله. هاد الزويقه هادي كتجي كله مرشوشه فيه في الظهر وفي الكميمات. بالنسبه للزواقه هادي كتجي هابطه حتى لتحت وكتجي في الكميمات، وهاد الزواقه هادي كتجي كله مرشوش فيه. واذا عجبكم البنات ما عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم ان شاء الله. طبعا كنرسلوا جميع المدن، وكنحاولوا نجيبوا هكا التويبات اللي هما مزيونين والاثمنه جد مناسبه، والتويبات اللي هما متويزين على المحلات وحده اخرين. واثمنه دائما كتلقاوها ناقصه عند اتواب حرير دبي باش كتكسب الكليان، والثقه الكليان هي الاساس عندنا والحمد لله. مرحبا بكم. اي مدينه كنتم عليكم غير تسكرينيو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم. اللي في داخل فاس مرحبا بي، واللي خارج فاس طبعا كنرسلوا جميع المدن. المحل بالضبط جاي في مدينه فاس، واد فاس قرب مسجد عثمان بن عفان والحمام القديم، كافي د لافونتين، انا اون فاس ليها اتواب حرير دبي. ونمرة التليفون دائما كنخليها لكم في صندوق الوصف اللي هي 06 74 15 17 94. مرحبا بكم البنات. تبارك الله فيهم لوينات فنين. وكيف ما قلت لكم في السابق الزواقه هذه تبارك الله جاو الناس عجباتهم. هذا راه هاد الزواقه هذه جاو فيها 4 د الالوان، جا فيها الغوز مفتوح وهذا المغلوق، وجا فيه واحد اللون بحال جا فيه الكري، وهذاك الكرونه اللي وريتكم في السابق. فيهم 4 د الالوان تبارك الله. سبعوا لينا جوج، وهادو جوج هما اللي شاركت معكم دابا. ولا عجبكم شي لوين مرحبا بكم. ما عليكم غير تسكرينو وتصيفطوا ليا في الواتساب ونتواصل معكم. بنات ما تنساوناش بالبارطاج وبلا جيم، واللي مازال ما تابوناش يتابونا عندنا ويفعل الجرس باش ان شاء الله يبقى يوصلوا دائما الجديد ديال اتواب حرير دبي. دائما كنجيبوا لكم الجديد والهميزات والتويبات اللي هما مزيونين، باش دائما كنكسبوا الكليان، والثقه الكليان هي الاساس عند اتواب حرير دبي. والهلا يخطيكم علينا وحنا دائما معاكم، وما تبخلوش علينا. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.